الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. ما شاء الله، الحمد لله. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. كانوا ليفتنونك
وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. ما شاء الله سبحان الله. حياك ما شاء الله. وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. سبحان الله. حياك الله. وبذلك أمرت. الله أكبر. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سبحان الله. سبحان الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا
يعلمون ما